beaucoup. بارك الله عليك الشاب يونس. تحت تصفيقاتكم، تصفيقاتكم على الشاب يونس. كيفاش الله معاه. بارك الله عليك الشاب يونس، اغانيك عندهم واحد اللمسة خاصه. الله يحفظك، ميرسي اكيد. beaucoup. كنحسوا بانه كاينين ربما قصص واقعية معاشه، لان الطريقة باش كتعبر على الاغنية ربما توحي هذه القضيه. واش صحيح ولا غلط؟ فهي في زعما الاغاني ديالي كاملين كيكونوا عندهم واحد la source d'inspiration، جاي الالهام ديالهم من شي قصه. ماشي بالضرورة كل تكون اغنية والقصه ديالها، ماشي ضروري نكون انا. شخصيه. كاينين اغاني ديالي انا اللي عشتهم انا، كما الاغنية ديال رمضان، باميلا، مول château اللي عنده bateau. كاين بزاف كاين اغاني اللي ما عشتهمش انا، يعني قصة ديال شي صديق ديالي ولا inspiré. مقرب ليا، فكنحاول ندير الاغنية ولا ما كنديرهاش حزينة باش ما كنبغي ندير فيها واحد شوية ديال الطاقه، باش لو كنتي ماشي تخدم في الصباح ما نديرونجيكش، نعطيك داك بحال مونيا. قلت لك كاين l'énergie في les chansons ديالو، كاين l'énergie، ما يمكنش. بارك الله عليك. انا la musique تكون فيها الموسيقى، تكون فيها واحد الطاقه. وربما كتشوفوا حتى ان كتحاول انك كنشوفوا اغاني بالدارجه، ولكن يعني الكلمات بالدارجه، ولكن l'interprétation، يعني الطريقة باش كتعامل مع الاغنيه، كنحاول تشوفوا فيها واحد la fusion، يعني واحد كنشوفوا العالمية كاينين في الاغاني ديال الشاب يونس. بارك الله عليك الله الشاب يحفظك. يونس. بارك الله فيك. بارك الله عليك. خوله، جديدك الفني اكيد، يعني كتحضري جديد للجمهور المغربي، فشنو تقدري تقولي لنا كجديد فني ديالك؟ عندي جديد فني اللي déjà حضرته، غادي يكون ان شاء الله قريب، اللي هو واحد style خاص، صراحة ما كيشبهش les styles اللي déjà غنيت، اللي هو style راي عن نفسك. Surprise هادي. فغادي تكون راي راي. الله، إن شاء الله ان شاء النجاح. الله تنال الاعجاب توفيق إن ديال شاء الله. الجمهور ان شاء الله. ان شاء الله بالتوفيق. وحنا كنتكلموا على الموسيقى وكنتكلموا على العالميه، ايضا غنتكلموا على الموسيقى وغنتكلموا على الاغاني الخالدة اللي كتبقى في الذاكره. الان مشاهدينا غادي نمروا لاخر فقره في سهرتنا، فقره اغاني في البال. فقرة أغاني في البال هي واحد الفقرة جديدة في سهرة جماعتنا زينة، اللي من خلالها غنقدموا لكم أرقام غادي تشوفوهم على الشاشة، كل رقم في واحد الأغنية ولا عنوان ديال الأغنية، ونشوفوا الضيوف ديالنا هما مطالبين بكل رقم غادي يختاروا أنه يغني لنا. نبداو بخولة ونشوفوا الأرقام اللي غتظهر لنا الآن على الشاشة والاختيار ديالها شنو غادي يكون. رقم 5. شوفوا رقم 5. مغيارة. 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 سير على الله. في فرأفت. موسيقى مايسترو رشيد زروال. مغيارة ويلا قالوا مغيارة، مغيارة وهذا طبعي واش ندير، الغيرة فيها لذة ومرارة، للعاشق هي أجمل تعبير. مغيارة ويلا قالوا مغيارة، مغيارة وهذا طبعي واش ندير، الغيرة فيها لذة ومرارة، للعاشق هي أجمل تعبير. المحبة بلا بيها غير خسارة، خسارة، وانا بعد عندي علاش نغير. مغيارة، مغيارة. شكرا. بارك الله عليك، بارك الله عليك خولة، وتحية للفنانة لطيفة رأفت. تحية للفنانة والأستاذة لطيفة رأفت. شوفوا رقم آخر ونمشيو الآن عند الشاب يونس ونشوفوا الرقم اللي غادي يختار لنا. إيه، أنا عارف كون تقول لي عزل شي رقم وغادي نصدق طايح في شي سيلين ديون ولا في شي. يلا. أولي. رقم 2. رقم 2. شوفوا رقم 2. رقم 2. سير. ما عنديش، ما نقدرش نرجع في كلامي ياك. اغنية اللي تكون فيها بالصبر. صبر. بالصبر. صبر سلطان الحلال، الله ياتيك بالصبر. Oui، الله ياتيك بالصبر. الله ياتيك بالصبر. الله ياتيك بالصبر. Oui، تبارك الله عليك. موسيقى سي رشيد الزروال، الله ياتيك بالصبر. الله ياتيك بالصبر. الله ياتيك بالصبر. أو الله ياتيك بالصبر. الله ياتيك بالصبر. كيف صبرت انا مولاد الخانة، كيف صبرت انا ويا مولاد الخانة، الله ياتيك بالصبر كيف صبرت انا. الله ياتيك بالصبر. ياتيك بالصبر. الله ياتيك بالصبر. الله ياتيك بالصبر. كيف صبرت انا يا مولاد الخانة، كيف صبرت انا يا مولاد الخانة، الله ياتيك بالصبر. كيف صبرت انا. اجيني عند العشاء. اجيني عند العشاء. اجيني عند العشاء. اجيني عند العشاء. يا تلقي الصلاة مفرشة. الصلاة مفرشة. يا غير انتي وانا يا ولاد الخالة، غير انتي وانا يا ولاد الخالة، الله ياتيك بالصبر. كيف صبرت انا. ما مديبانيتها جبتها. تبارك الله عليك، تبارك الله عليك. رقم جوج مزيان. لا، رقم جوج مزيان، ديما نبقى نفوطي على الجوج. ديما نفوطي على الجوج. شوفوا رقم اخر الان، غادي نمشيو عند احمد. علاش؟ أحمد. علاش؟ خليني في الاخر. أه؟ طب مغفلني. ضروري طلعوني على المسرح والكلام. شوفوا شنو الرقم اللي غادي تختار والاغنية اللي غادي تجيك. بسم الله الرحمن الرحيم. اختار رقم 8. رقم 8. واخا. من عندك. ماشي مشكل. ماشي مشكل، مرحبا. خلاص عشان ما نعيقش. اختار رقم 6. رقم 6، نشوفوا رقم 6. ربنا يستر. ولا الكلمة اللي كتحملوا رقم 6. يا ريتني ما اخترت رقم 6. بالعكس، اغنية جميلة عين زورة. اغنية جميلة عين زوره. سمعاني انت بصوتك بقى. يلا. موسيقى سي رشيد زروال. رقمت على العين زورات، شوش خاطري وشحال بكيت، ما بياش بلادي بيا غير العايلة اللي خليت. أنا مزوق يا جماعة حب الزين راني متولع بيه. رقمت على عين زورة وتشوش خاطري وشحال بكيت، ما بياش بلادي بيا غير العايلة اللي خليت. أنا مزود يا جماعة حب الزين راني متولع بيه. والله الله يا أما يا حنا، وعلاش كيموتوا الولاد على حمرة شنايف على كحلة العيون لا جات. أنا مزوق يا جماعة حب الزين راني متولع بيه. ركبت على عين زورة وتشوش خاطري وشحال بكيت، يا بابا ما بياش بلادي بيا غير العايلة اللي خليت. أنا مزوق يا جماعة حب الزين راني متولع بيه. شفت الحرة والحلوة والكتان القبار يحفروا. لله يا دوك الدايزين قولوا المويرة وليدك دفنوه. انا مزوق يا جماعة، حب الزين راني متولع بيه. ركنت على العين زورة، شوش خاطري وشحال بكيت. ويا بابا ما بياش بلادي، بيا غير العايلة اللي خليت. أنا مزوق يا جماعة، حب الزين راني متولع بيه. ركنت على العين زورات، شوش خاطري وشحال بكيت. ما بياش بلادي، بيا غير العايلة اللي خليت. أنا مزوق يا جماعة، حب الزين راني متولع بيه. تبارك الله عليك. شكرا. تبارك الله عليك خوله، عين زوره من الاغاني الجميلة، الاغاني الجبلية. انقذتني. المفروض ان انا كنت اغني ولا هي اللي؟ ولكن كان اختيارك في محله. ما هو لازم. تبارك الله عليك. يعني أنت قديمة تختار 6. حظ والله، الحمد لله. تبارك الله بس عليك. دايما. الحمد لله، هذا من فضل الله. الحمد لله. شوفوا الان عاد نوبتي. منيا، ونشوفوا الرقم اللي غادي تختار لينا. Alors 3 3. 3. 3، يلا. شوفوا رقم 3 ونشوفوا الكلمة اللي غادي تكون في هذا الرقم. الو 2. 2. 1. 2. 2، 3. 4، 5، اختاريتي 6. 3 وجات 2. شي شتي؟ اغنية فيها 2. 2 يونس. باش نعاونك، انت تكلمتي على مولوعه بالاغاني المغربية الاصيله، شي اغنية فيها 2. 2. استاذ عبد الهادي بالخياط. ياك اختار ثاني في البال، لا؟ 2. ما منك 2. لا منك 2. لا منك 2. يلا. سمعوها بصوت مونيا. لا نسمعها. الي مونيا. لا. الي. لا لا، يونس يونس. تعاونوا عليها، تعاونوا عليها. يلا. راه دابا راه هاد شوية راه ماشي الريبرتوار ديالي انا، دابا راني غير هذا هو اللي جميل. هادشي ما راي ما راني غير. لكن تبارك الله عليكم. داير بلاصتي بالسيف زعما هذاك داخل. تبارك الله عليك. يلا سيدي. الله يحفظك. موسيقى سي رشيد زروال. خاطركم كاملين، خاطركم كاملين، tout le monde، كاع الناس اللي كيتفرجوا فينا، خاطركم كاملين. Allez، تخلونيش نغني بوحدي، غنيو معايا. يلا. خيالك اخترتاني في البال، ثاني في البال، وعدي وجب ثاني. الليلة رقادي محال، نعاسي محال، وعدي والجمال سهالي. خيالك اخترتاني في البال، ثاني في البال، وعدي وجب ثاني. الليلة رقادي محال، رقادي محال، نعاسي محال، وعدي وجب ثاني. نشعل مزالي قنديل، نتفكر ايام زمان، نروي الحكاية للي يتفاجأ القليب العيان. وعلاش علاش نسيتينا، نسيتينا من بعد 10 والعاد، وقتاش تشوفك عينينا، عينينا، انا منك زوج انت واحد. وعدي والجبل سالي، وعدي والجبل سالي، وعدي والجبل سالي، وعدي والجبل سالي، والجمال سالي، والجمال سالي، ما نساني ما نساني وعدي. برافو. ميرسي. Younes. Bravo, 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 bravo. Merci beaucoup, شكرا. Bravo Younes, merci beaucoup. بارك الله عليك. اش دار لك اموني؟ مزيان غن كنتي على خاطرك. مزيان. لا شوف، ترينيت بحرقي هاد الحلقه، والله الا غيسحبني صافي نرجع artiste، صافي غناخذ لكم بلايصكم. الحلقة الجاية نشوفوا مونيا في العباءة ديال المغنيه. تبارك الله عليكم. وحنا كنتكلموا على الاغاني ولا اغاني في البال، شنو الاغاني اللي ربما كنتو كتمناو، الاغاني اللي قديمة وكتمناو انكم تغنيوها، او لا ربما تمنيتوا انها تكون ديالكم؟ نبداو من عند يونس ونشوفوا شنو الاغنية المغربية اللي تبغي تعاود او لا اللي تمنيتي انها تكون ديالك. اغاني بزاف، كاينين اغاني بزاف، اغاني الناجحة كاملين كنت كنتمناهم يكونوا ديالي، ساعة dommage ماشي ديالي. كاين اغاني بزاف، هذه اغنية ديال عبد الهادي بالخياط، كاينه الاخرى عاوتاني ديال قطار الحياه. هي ديال الاستاذ عبد الهادي بالخياط. حتى هي اغنية كبيرة بزاف في الكلمات وفي الموسيقى وفي اللحن. وكاينين الاغاني ديال نجاة عتاب وحتى هما اغاني واعرين، اغاني خطيرين. شنو الاغنية اللي ربما سمعتيها في الصغر ديالك ولا كتسمعها وتمنيتي انها تكون ديالك وتبغي تغنيها؟ شي حاجة ناشطة زعما هكذا تكون فيها النشاط. باش كيعجبك الشاب يونس ديما فيها النشاط، énergie، النشاط، باش الناس زعما يبقاو ناشطين معنا. ناشطين معنا. تبارك الله عليك. ما عرفتش. ألا زهيرو عاودي ليه واش جرالي، ألا زهيرو عاودي ليه واش جرالي، حبيبه يا يما عزيزه يا يما بخريلي بالليمة، هادو بنيتات اليوم غير القعدة والسينما، هايلي عالبرقي معدي بالزين، هايلي عالبرقي معدي بالزين، حبيبه يا يما العزيزة يا يما بخريلي بالكبريت، هادو بنيتات اليوم غير الدوران والجلسه في البيت، هايلي عالبرقي معدي بالزين. لا لا. يا سلام يا سلام. غيب شوية. تبارك الله عليك. نفس السؤال غادي نطرحه على خوله، خاصك تعاوني فيها دابا. شي اغنية من الاغاني الخالدة اللي ربما تمنيتي انها تكون ديالك او لا بغيتي تعاوديها؟ صراحة الاغاني اللي déjà كيعجبوني اللي هما خالدين وكيعجبوني هما déjà غنيتهم، بحال زين جبال، بغيني نبغيك ديال جدوان، والعيلة مولاتي، هادو كيعجبوني غنيتهم. ولكن الاغنية اللي كنت كنتمنى لو انا كنت غنيتها هي اغنية déjà كانت ديالي وما كتبش انني ناخذها، اللي هي تبروبوزات عليا وكنا هضرنا عليها وداكشي ولكن ما كملناش، اللي هي عنده الزين ديال الفنانة اسماء المنور. تحية للفنانه اسماء المنور. وعلى ذكر هذه الاغنية عنده الزين عنده الحمام، هي في الاصل عنده الزين عنده الحمام، عنده الحمام دايرو في دارو، لان في ديك l'époque كان عنده حمام. اللي عنده الحمام راه عنده شي حاجة في الدار، يعني عنده الزين وعنده الحمام باش داك الزين ما كيخرجش، يعني كيبقى حتى الحمام عنده الحمام غير في الدار، يعني عنده الحمام في الدار، فتيقولوا عنده الزين عنده الحمام. وهي من الاغاني اللي كتغنى في المنطقة ديال بوكاله. نسمعوا دندنه منا. مرحبا. نسمعوها مايسترو سي رشيد زروال. كيقولوا عينه زيغة عمره في حياته ما بغى، لقى لشي وحدة زوينة كتكون صباغة. عينه زيغة عمره في حياته ما بغى، لقى لشي وحدة زوينة كتكون صباغة. وانا جاني على الكانة امتى غيجيني، وانا واللي يجيني على الكانة صح يبغيني. وعنده الزين عنده الحمام. تبارك الله عليك، تبارك الله عليك خوله، اغنية جميله، وتحية للفنانه اسماء المنور اللي هي الفنانة اسماء اللي ادات هذه الاغنية واللي حياتها. والجميل فيها وهو ان شفنا هذه الاغنيه، الكليب ديالها عرس مغربي جميل، كنشوفوا الوثاق كما كنقولوا. وهنا ملي كنذكروا الاعراس المغربية كنعرف بان احمد عزيز عليه الاعراس المغربيه، وعنده قصص كثيرة وعديده مع الاعراس المغربيه. في شي قصه؟ العرس المغربي. oui، في العرس المغربي. كنت رايح فرح العرس وكنت واكل قبليها، وانا ما اعرفش نظام افراحكم ايه، وكمان منزليني من الساعة 3 الظهر ولا الساعة 12 الظهر، ولغاية تاني يوم الساعة 7 الصبح ولا 9 الصبح. ده فرح ايه ده؟ دابا انت مشيتي العرس واكل؟ حتى الحريره. مشيتي واكل ولا ماشي مشيتي ما واكل. واكلش؟ ماشي واكل. ما واكلش. لا، كنت واكل. كنتي واكل. اه، ودابب بقى، يعني واكل واكل. يعني معرقها كما ما كنت. فيش مكان اصلا، وقالوا لي بلاش بلاش، استنى لما تروح الفرح يعني هتعرف ليه بلاش يعني. وانا عادي، انا ما اصل الفرح ساعتين وهرجع. ما كتعرفش عينك ما تشوف التقاليد. الا النور بقى. انا كنت بايت في الفرح، انا دي جديدة بالنسبة لي، غير ان انا بقى ما شاء الله عليكم، انتوا بتنزلوا يعني في البوفيه بينزل تقريبا 4 مرات. مفيش هو open buffet ويلا كلوا واتكل على الله، يعني ما يعني خلاص. كول زيد كول. لا، عاود كول. انت بتقول فيها؟ زيد كول. والله صح، عاود هو ده اللي كول. فعلا اللي حصل. وانا هيحمقوني، لازم تاكل. اودي فين طيب؟ اودي فين أنا؟ طب حتى خلاص. الحريره. والله جبت ميكا ورحت معبي فيها ما جمعتي. ودابا المرة الجاية ملي كتمشي للعرس كتبات بالجوع؟ لا، صافي بقى، من قبلها ب3 ايام. كتوجد. ما اكلش وصافي، انا رايح الفرح بقى. صافي، حفظ الدرس. حفظتي الدرس. اه، سهله. هذا هو اللي جميل، يعني كنشوفوا هذا كيتعتبر تيدخل في الكرم ديال الضيافة المغربيه، لان بزاف. اي بيت مغربي كتدخل ليه كيقول لك كول، عاود كول. وعلى زيد فكرة مش كول. في الفرح بس يا نسيم، مش في الفرح، ده اي حد يعرفك ما يعرفكش. الحوار ده حصل معايا، وواحد ما يعرفنيش، هو بس سمع الدارجه: اخ مصري، مرحبا بيك في المغرب بلادك، واجي والله لا تطلع وتشرب كاس ديال اتاي. بالظبط كده، وتختار بقى. وماشي غير الاكل، حنا معروفين حتى بالقفطان المغربي، تبارك الله، العروسة كتلبس الاول والثاني والثالث ماشي بحال المصريين بالضبط، كيلبسوا صح. غير قصدك ايه يعني؟ الكسوة بيضاء، جوج سوايع والسلام عليكم. ايوه، رايح دماغ، انا ايه اللي هيقعدنا انا كل ده؟ حنا كنتكلموا على القفطان المغربي مع مونيا، من الناس المهتمين بالقفطان المغربي يعني وبالتقاليد المغربيه. تقدري تعطينا يعني كيفاش كتشوفي الاعراس المغربية وكتشوفي التنوع الثقافي ديال surtout في الزي المغربي؟ شوف، نهضر لك تعيلي على راسي، انا في الخطبة ديالي لبست القفطان ديال ماما د العرس ديالها اللي عنده 22 عام، اللي كانت خيطاتو جداتي من جهة بابا، حيت جداتي كانت مصممه ديال القفطان. merci beaucoup، الله يرحمها. الله يرحمها. et انا فاش كنت نمشي عندها كانت تفيق ديما في الصباح بكري، وتنسمع داك التقطيعه ديال المقص الفصاله، حيت علاش كانت تفصل في الصباح؟ تنقول لها علاش مامي تتنوض في الصباح بكري باش تفصل؟ تقول لي حيت تيكون بالي مفتوح وراسي مفتوح، تنعرف كيفاش غادي نجيب داك التقنيه، غادي تجيب هذيك البياسه مع هاد البياسه، تيكون زعما العقل ديالي مازال متفتح، الالهام، voilà. et donc du coup هذيك التقطيعه ديال المقص بقات ديما في بالي. donc حنا معروفين بزاف بالقفطان المغربي، وكاين كل période عنده le modèle ديالو، و les modèles تيعاودوا يرجعوا. هذا جميل، وحنا فخورين بهذه الثقافة الجميله، ثقافتنا المغربيه. للاسف وصلنا لنهاية الحلقه. ما سخيناش، ما سخيناش. ما سخيناش، ما سخيناش. غير نقول لها بان القفطان، اسمح لي قطعتك. oui، مرحبا. القفطان كيتعتبر اقدم لبسه في التاريخ، لحقاش اللبسه ديال القفطان من عهد الدولة الموحديه. علي يونس. هو علي. رمز صفقوا عليه. الاناقة ورمز كنتسناكم تقولوا، ما قلتوش. دابا خليوني خليوني، ما تقطعوني. ورمز ديال الاناقة ديال المراة المغربيه. فوق ما كنشوفوا حنايا القفطان كيفكرنا في العرس، كيفكرنا في هذه. donc c'est pour ça كيخصنا نحتفظوا بهذا التاريخ ديالنا اللي كيتعتبر اقدم لبسه في التاريخ. كلمات لكم، رسائل اللي تبغيو توصلوا للناس بحال هكذا، من الحفاظ على التراث، الحفاظ على اللباس المغربي. نبداو من عند شاب. من عندي؟ ال message ديالي انا، ال message ديالي واضح، خصهم يكونوا فخورين بالحضارة والثقافة ديالهم، لحقاش vraiment. ثقافة اللي هي كبيرة بزاف وثقافة اللي هي plus que large. فالحمد لله. غنيه. الحمد لله، فخورين بالبلاد ديالنا الحمد وفخورين بالوطن ديالنا الحمد اللي لله. خلى لنا هذا الارث هذا الكبير. خوله، شنو كلمتك، رسالتك في نهاية الحلقه؟ الرسالة ديالي، بغيت نقول للمشاهدين الكرام شكرا بزاف على حيت تفرجتوا فينا من الاول حتى الاخر. بغيت نشكر الفرقة الموسيقية برئاسه، عفوا، الاستاذ الكبير زروال، وبغيت نشكرك نسيم على هذه الاستضافه، ونشكر الفنانين الموجودين معنا والجمهور والطاقم اللي وراء الكواليس. بغيت نشكركم واحد واحد. ان شاء الله نشوفكم مرة اخرى. ان شاء الله. شكرا لك خوله، وحنا ايضا سعداء باستضافتك. احمد، كي جاتك جماعتنا؟ بقول لك حاجة زوينة بزاف، انا اتبسطت جدا، ما سخيتش. عايز ادي نصيحة صغيره، معرفش في الموضوع ولا لا، بس هي كل الفكره، اي حد عنده حلم يفضل وراه مهما. يعني انا دايما بقول جملة صغيره: روح مطرح ما حلمك يروح. بس فهمتني؟ جميل. فده اقل حاجه. وتحياتي لجاع الناس اللي كاينين معانا، وتحياتي ليك انت يا نسيم. شكرا. جميل، يونس، منيا، خولة، تحياتي لكم. شكرا لك احمد زيدان، شكرا لانك شرفتينا ونورتينا في جماعتنا زينه. والله. منيا، شنو تقولي لينا؟ Alors، اللي نبغي نقول لكم شكرا بعد على الاستضافه، وشكرا اللي كاين على هاد le genre d'émission اللي تيوصلوا vraiment des valeurs، تيوصلوا التراث ديالنا العالميه، حيت هاد l'émission ما تدوش هي في la télé، غدوز حتى في les réseaux sociaux، وحتى هنا le rôle ديالنا نغوليو هاد l'émission، c'est-à-dire انت عندك في ال compte ديالك متبعينك ملايين، خوله حتى هي متبعينا ملايين، المصريين حتى هما يشوفونا، donc relayer هاد l'émission حتى الجمهور اللي كاين معنا باش نوصلوا، voilà، باش نوصلوا des messages، شكرا، et des valeurs، باش نعرفوا بالموسيقى ديالنا ونعرفوا بالتراث ديالنا ونعرفوا بالقفطان ديالنا. عندنا بزاف د الحوايج ما نوريو. D'ailleurs c'était le cas هاد العام في la Coupe du monde et vraiment حنا فخورين حيت حنا مغاربه. Et voilà، هذا هو ال message اللي بغيت نوصلو، وشكرا لك نسيم على الحمد لله. الاستضافه. شكرا لك مونيا، شكرا لكم نجوم اللي حضرتوا معنا ربي اليوم واللي يحفظك، ميرسي شرفتونا beaucoup، شكراً. في سهرة جماعتنا زينة. انتم مشاهدينا، ما سخيناش بكم، وصلنا لنهاية السهرة، وعلى أنغام صوت الفنانة خولة بن عمران كنقول لكم بسلامة وتبقاو على خير. خولة بن عمران تحت تصفيقاتكم. شفتو حبيتو وحلفت لا خليتو لغيري تديه، خطفتو ديتو ليهم حيت انا اللي عرفت ليه. شفتو حبيتو وحلفت لا خليتو لغيري تديه، خطفتو ديتو ليهم حيت انا اللي عرفت ليه. عرس الليلة.